واخا أستاذ. دابا نعاودو نبداو من الأول. قلنا لاسترولوجي كيف ما قلنا هي ليتود دي زارتيكولاسيون. فاهمين واشنا هما هو علم ولا دراسه المفاصل. شنو هما لي زارتيكولاسيون؟ هما المفاصل هي لا جونكسيون entre deux os afin de les relier et de leur donner une mobilité l'un par rapport à l'autre. الا كنت كنزرب ولا شي حاجه قولوها لي. هي واحد نقطه الاتصال ولا الملتقى ولا ارتباط ولا تقاطع ديال واحد جوج العظومه كتربط ما بيناتهم هذيك لارتيكولاسيون هذاك المفصل وكتعطيهم واحد لا موبيليتي. ماشي غير كتربط بيناتهم كتعطيهم حتى واحد لا موبيليتي l'un par rapport à l'autre. هنا عندنا لو كور هيومان. المهم ما كنعرفش نرسم ولكن باش نقدروا نعرفوا لي زارتيكولاسيون كنقسموا لو كور هيومان 14 سيغمون. قلنا كاين لا تيت لو كو لي بول هادشي كاملين عارفينو. البغا الكود لافون بغا لي هونج بوانيي مان كويس جونو جومب شوفي بيي. هنا كاينين دي زارتيكولاسيون هادوك اللي بالخضر دي مون هادوك اللي بالخضر تما فين كيكونوا دي زارتيكولاسيون والاخرين ما بيناتهم كيكونوا دي زارتيكولاسيون. كاينين لي ممبر سوبيريور و لي ممبر انفيريور هادشي عارفينو. قلنا كاينين كاينين environ 400 articulations في لو كور هيومان ديالنا. هنا واحد هذا une grande variété de mouvements articulaires dépendant de l'articulation et de sa forme anatomique. دابا هذيك الفاريété de mouvements articulaires le mouvement articulaire اللي عندنا qui dépend il se dépend على l'articulation على حسب la forme anatomique ديالها اللي غادي نشوفوها من بعد. بلاتي نبارطاجي معكم لا باج ثانيه. طلعت لكم واو انتم زوميو باش تشوفوا راه مهم. دابا هاد لي زارتيكولاسيون اللي قلنا هما لا جونكسيون انتر دو زو غادي نشوفوا لي تيب ديالهم. عندنا دي زارتيكولاسيون ايموبيل عندنا دي زارتيكولاسيون سيمي موبيل عندنا دي زارتيكولاسيون موبيل. دي زارتيكولاسيون ايموبيل يعني ما عندهم اوكا موفمون راها كتبها لتحت ما عندهم حتى شي حركه ما كيتحركوش. ارتيكولاسيون سيمي موبيل عندهم واحد لو موفمون ولكن ليميتي فهمتي محدود. articulation mobile كاينين دي غران موفمون يمكن ليها تحرك في اي هذا بغيت. هاد لي تيب دارتيكولاسيون كل ارتيكولاسيون عندها سميه جوج. مثلا الارتيكولاسيون ايموبيل كتسمى ارتيكولاسيون سينارتروز او بيان ارتيكولاسيون فيبروز. l'articulation semi mobile عندها سميه اخرى articulation amphiarthrose ou bien articulation cartilagineuse. هاد l'articulation mobile الثالثه ولا التيب الاخر كنقولوا ليها articulation diarthrose ou bien articulation synoviale. هنا qu'est-ce que ça veut dire articulation fibreuse? يعني les os sont réunis par des fibres. Articulation cartilagineuse, les os sont réunis par du cartilage. كتسمعوني ياك؟ واو تنسمع تنسمعك. articulation synoviale شنو هي articulation synoviale؟ هاد les articulations les os s'unissent via une cavité بواحد الكافيتي remplie de liquide عامره بواحد liquide. هذاك le liquide سميتو le liquide synovial ou la synovie avec e à la fin permettant une grande liberté de mouvement. فاهمين؟ هو اللي كيخلينا نتحرك كيخلي ديك لارتيكولاسيون تتحرك كيف ما بغات. هي واحد الكافيت هذيك لارتيكولاسيون لي زو فيها مرتبطين بواحد الكافيتي وهذيك الكافيتي عامره بالليكيد سينوفيال ولا سينوفي سميتو ليكيد سينوفيال ولا سينوفي. هذاك الشيء علاش سميناها ارتيكولاسيون سينوفيال. فاهمين؟ دابا غندوزو لي زيكزامبل. مثلا ارتيكولاسيون ايموبيل par exemple les sutures du crâne. دابا لو crâne ديالنا راه فيه بزاف ديال العظومه ولكن بيناتهم فهمتي سون سودي بيناتهم ما يمكنش تلقى حركه بيناتهم جامدين. وعندنا لي فيرتيبر ساكري اي كوكسيجين. الى عقلتوا مني شفنا لا كولون فيرتيبرال وقلنا كاينه بارتي موبيل و بارتي ايموبيل. هذيك لا بارتي ايموبيل اللي لتحت راه كاين الكوكسيس والساكروم.
هما هادوك لي فيرتيبر ساكري اي كوكسيجين هما هادوك لي زارتيكولاسيون ايموبيل. بالنسبه بالنسبه l'articulation semi-mobile comme exemple les vertèbres avec les disques intervertébraux. Les disques intervertébraux اللي كاينين في la colonne vertébrale, le sternum, les côtes, l'articulation sacro-iliaque, la symphyse pubienne. عندهم واحد الحركه ولكن ليميتي. فهمتي؟ ليميتي ماشي حركه ليبر تقدر تحرك كيف ما بغات. ندوزو l'articulation mobile عندهم par exemple l'articulation gléno-humorale كاينه في l'épaule, cheville, genou, l'articulation du coude, la base du pouce, لتحت, le poignet, la hanche, كتسمى l'articulation coxo-fémorale حيت ما بين الكوكسيس وما بين الفيمور. مفاهمين حد هنا؟ اللي ما فهمش شي حاجه يقولها لي. هنا غادي نشرحوا شي حويجات باش من بعد نذكروهم نفهموهم. عندنا هنا لي فيبر. Les fibres, chacun des filaments qui sont groupés en faisceaux constituent certaines substances. واحد les filaments qui يكونوا groupés كيصايبوا لينا واحد la substance كنسميوهم الياف. بزاف الانواع الياف بصريه الياف عضليه etc. Le cartilage هو واحد le tissu blanchâtre recouvrant l'extrémité d'un os permet les mouvements des os en diminuant les frictions. راه قلنا هذاك النهار في l'ostéologie هو هذاك tissu blanchâtre اللي كيروكوفري لينا l'extrémité الراس ديال هذاك l'osselon اللي عقلتوا عليه كيروكوفريها لينا وكي permettait le mouvement وكي diminue الفريكسيون داك لو شوك. مفاهمين؟ le ligament هو واحد structure conjonctive reliant deux os au niveau d'une articulation permettant la stabilité passive articulaire. هنا الليغامون هو اللي كيرلي لينا عظم مع عظم. Le tendon, structure conjonctive reliant un os à un muscle, ils sont des cordons très résistants et flexibles qui permettent le mouvement d'un segment de membre. Le tendon, العكس ديال الليغامون هو كيرلي لينا العظم مع لو muscle. هنا مفهوم؟ مفهوم. نبارطاجي الصفحة الثالثة. ما عرفتش كيفاش ندير نقلبها. المهم هنا غادي نشوفوا les variétés de chaque type d'articulation. دابا هادوك les types d'articulation اللي شفنا هاد الديارثروز وهاد الانفيارثروز وهاد السينارثروز يعني الموبيل والايموبيل والسيمي موبيل كل تيب d'articulation عنده des variétés. يعني كل تيب d'articulation فيه بزاف ديال الانواع وحدين اخرين غادي نشوفوهم دابا. الاولى كاينه لينارثروز. هاد لينارثروز كتكون ما بين لوميروس والسكابولا ما بين لوميروس والسكابولا. راه حنا شفنا دزنا لوستولوجي وعرفنا لوميروس فين كاين وعرفنا سكابولا فين كاينه. كتسمى عندها سميه واحده اخرى كتسمى ارتيكولاسيون ا سورفاس سفيريك بحال السفير. السفير هي الكره. articulation à surface sphérique ولا كتسمى sphéroïde articulation sphéroïde. Elle met en contact deux surfaces articulaires dont une est convexe et l'autre est concave. وحده كتخشف وحده حيت الوحده كتكون بحال وحده مقعره وحده محدبه. داكشي باش كيقدروا يدخلوا في بعضياتهم. par exemple l'épaule هذيك l'articulation اللي فيه كتسمى articulation à surface sphérique. احنا غنشوفوا واحد لا فوتو وغتفهموا هاد لي فارييتي بسته. هاد لارتيكولاسيون ديارثروز عندها 6 فارييتي. المهم شفنا الاولى شفنا ليكزامبل اللي هو ليبول. كاينه لارتيكولاسيون كونديليان. لارتيكولاسيون كونديليان كتكون entre الميتاكاربيان اي لي فالونج الغاديوس والكارب. كتسمى articulation condylaire ou bien articulation ellipsoïde. Les surfaces en contact sont des segments d'ellipse
dont une est convexe et l'autre est concave. هي بحال هذيك الانارتروز وحده كونكاف وحده كونفكس، ولكن بيناتهم واحد الاختلاف احنا غنشوفوه في ديك لا فوتو اللي غادي نبارطاجي معكم من بعد. كتكون ما بين الميتاكاربيان ولي فالونج. عرفنا الميتاكارب وعرفنا لي فالونج في الحصه الفايته. كاينه لارتيكولاسيون تروكليين. لارتيكولاسيون تروكليين عندها بعدا نقولوا السميات الاخرين ديالها، لا كنقدروا نقولوا ليها ارتيكولاسيون جانغليم ou bien articulation acharnière. كتكون ما بين لولنا اللي هي الكوبيتوس وما بين l'humérus. كتكون في الكود ou une surface articulaire qui est concave avec un relief en forme de crête et une surface articulaire convexe en forme de poulie dans laquelle glisse la crête. Permet la flexion et l'extension. Il permet la flexion et l'extension. المهم احنا غادي نشوفوا لا فوتو. كاينه الرابعه اونسيل entre trapèze et le métacarpien poignet. Articulation كتسمى articulation par emboîtement ou bien articulation cellaire من ancelle, une surface concave dans un sens et convexe dans l'autre sens. Leur forme évoque une selle. Exemple, l'articulation trapézo-métacarpienne اللي كاينه في poignet. Trochoïde, articulation trochoïde, فين وصلنا دابا الخامسه articulation trochoïde entre l'ulna, le cubitus ou le radius. Articulation كنسميوها articulation à pivot ou l'une des surfaces à la forme d'un cylindre. واحد شنو كتسمى اسطوانه plein osseux articulaire avec un cylindre creux ostéofibreux. احنا غادي نفهموا ملي غنشوفوا لا فوتو، انا غنبارطاجيها معكم دابا منين نوصلوا لهذا. plan كاينه articulation plan هي الاخرى entre les os du carpe. Articulation arthrodie كتسمى articulation arthrodie. Une surface plane articulaire avec une autre surface حتى هي plane ne permettant que des mouvements des glissements. Par exemple l'acromioclaviculaire, l'articulation acromioclaviculaire. انا نبارطاجي معكم لا فوتو باش تعرفوا هاد لي زارتيكولاسيون كل وحده ديالها. طلعت لكم لا فوتو؟ طلعت. طلعت. حنا نبداو فين هي انارتروز. ها هي انارتروز، هي السادسه، هي الاخرى على اليمين لتحت. تما قلنا il met en contact deux surfaces articulaires dont l'une est convexe ou l'autre concave. وحده كتخشف وحده، راه كتقدر تدور وكتقدر تهبط وكتقدر تطلع. وقلنا الكونديليان حتى هي بحالها. غنشوفوا الكونديليان فين كاينه، راه هي اللي على اليسار، راه شو شكلها تقريبا بحالها، غير هي هاد الكونديليان كتقدر غير تطلع وتهبط، ما كتقدرش تدور. تروكليان الثالثه فين هي تروكليان، راها هي هذيك. قلنا بحال شي باكاره كيدوز منها الخيط، ما عرفتش كيفاش غنشرح لكم. المهم الاهم فيها انها كتبيرميتي لينا هذه لا فليكسيون اي ليكستنسيون. شفتوها كيفاش كدور، راه داك السهم بالاحمر. كاينه لي اونسيل فين هي اونسيل، هي هذه، هي اللي ما بين قلنا لارتيكولاسيون ترابيزو ميتاكاربيان راه باينه. كاينه تروكويد قلنا كتكون اسطوانه بحال اسطوانه عامره في اسطوانه خاويه، وكيبقاو يدوروا كيتحركوا. والاخرى اللي هي هذه البلان ولا ارثرودي كيكون سيرفاس بلان مع سيرفاس بلان، كتبيرميتي لنا غير الجليسمون بيناتهم. هادو هما لي فارييتي ديال لارتيكولاسيون ديال ارثروز. شكون اللي عنده شي تساؤل هنا باش ندوزو الاخرين؟ البنات كتسمعوني؟ كنسمعك. كنسمعك. كنسمعك اختي اميمه. كل اللي عنده شي تساؤل هنا. اون باس صافي باس الا كانوا.
طلعت لكم واه المهم هنا لي تيب الاخرين اللي عندنا لي دو تيب الاخرين عندنا ارتيكولاسيون سينارتروز حتى هي فيها 3 فارييتي كاينه ساندسموز كاينه سوتور وكاينه الغونفوز ساندسموز بحال قلت لي ça veut dire un lien هذاك lien qui unit deux os par du tissu conjonctif par exemple le ligament interosseux unissant tibia ou le péroné دابا tibia ou le péroné راهم deux os ولكن بيناتهم كاين واحد ليغامون انتروسو اللي هو واحد تيسو كونجونكتيف هذاك هي لارتيكولاسيون ساندسموز واحد ليان كي اوني دو زو بار دو تيسو كاينه الفاريتي الاخرى هي سوتور ça veut dire couture بحال قلنا couture qui unit deux os par tissu conjonctif et qui s'est progressivement solidifié مع الوقت كيتسوليديفيا par exemple frontal ou pariétal هادوك les os du crâne كاينه الفاريتي الاخرى الغونفوز c'est un clou qui unit مثلا la dent à l'alvéole la dent ديالنا l'alvéole بحال الكلو كاينه قلنا syndesmose suture الغونفوز syndesmose c'est un lien suture c'est la couture le gonfose c'est un clou l'articulation الاخرى l'articulation amphiarthrose هادو بعدا اللي قلنا هاد السينارتروز اش من ارتيكولاسيون اش من تيب immobile articulation amphiarthrose ou bien articulation semi-mobile كاينه la symphyse ou كاينه syncondrose. La symphyse, une union naturelle qui réunit deux os par des tissus cartilagineux et des tissus conjonctifs. Il y a un mélange entre cartilagineux et conjonctif. Par exemple, la symphyse pubienne. Donc, les deux os de la symphyse pubienne ont une union naturelle de l'articulation qui a tissu cartilagineux et tissu conjonctif. كتبيرميتي لها واحد الموبيليتي ولكن ليميتي حيت هاد لارتيكولاسيون قلنا سيمي موبيل وكاينه الفاريتي الاخرى ديال هاد لارتيكولاسيون نيت هاد التيب هذا سانكونتروز فيه الكارتيلاج كي اوني دو زو بار اونيكمون دو كارتيلاج بحال لي كوت اوني او سترنوم لي فري كوت اللي قلنا كي سون اوني او سترنوم راه ils sont unis par le cartilage صافي هادشي هادو هما لي زارتيكولاسيون اللي كاينين صافي.